شنو هي الدالة الأصلية؟ شنو هو التكامل؟ يعني شنو هي un primitive؟ شنو هي une intégrale؟ في الماط كاين عمليات يعني des opérations، كل اوبيراسيون عندها لوبيراسيون اوبوزي ولا انفيرس ديالها. كمثال بالنسبة للاديسيون أو لعملية زائد، فالعملية المقابلة ديالها هي عملية ناقص. بالنسبة لا ملتيبليكاسيون أو الضرب، فالعملية المقابلة ديالها هي القسمة أو لا ديفيزيون. الدوال كنعرفوا واحد العملية اللي كنطبقوا على الدوال اللي هي لا ديريفاسيون أو الاشتقاق. العملية العكسية ديال لا ديريفاسيون هي لانتيغراسيون، التكامل. نزيدو نفهمو أكثر. إلا خدينا الدالة 2x كاري، العمل إلا طبقت لا ديريفاسيون على 2x كاري غادي نحصلو على الدالة 4x، وكنقولو بأن المشتقة ديال الدالة 2x كاري هي الدالة 4x. العملية اللي غتردني من 4x ل 2x كاري هي لانتيغراسيون، وكنقولو بأن لانتيغرال ديال 4x هي 2x كاري، أولا الأصل ولا الدالة الأصلية ديال 4x هي 2x كاري. كيفاش كنعبرو على هادشي بالماض؟ كنكتبو على هاد الشكل: لانتيغرال ديال 4x ديال x كتساوي 2x كاري. يعني الأصل ديال الدالة 4x، يعني منين جات 4x جاتنا من 2x كاري من بعد الاشتقاق. كنكتبو بأن la fonction 2x carré est une primitive de la fonction 4x. هاد القضية ديال est une primitive de la fonction 4x مهمة بزاف وغنرجعو لها من بعد. دابا مثلا إلا بغينا نحسبو الأصلية ديال 2x كاري، يعني منين جاتنا 2x كاري، من بعد الحساب غادي نلقاو بأن لا بريميتيف ديال 2x كاري ديال x هي 2 tiers x à la puissance 3. وكنقولوا بأن la fonction 2 tiers x à la puissance 3 est une primitive de la fonction 2x carré. هاد البلان داير بحال حبوب القهوة والقهوة السائلة. حبوب القهوة كنقدروا نشتقوا القهوة السائلة، والأصل ديال القهوة السائلة هي حبوب القهوة، وكنكتبوا بالماط بأن المشتقة ديال حبوب القهوة هي القهوة السائلة. كما أننا نقدروا نكتبوا بأن الأصل ديال القهوة السائلة هما حبوب القهوة. دابا لحد الآن فهمنا بأن نحسبو لا بريميتيف ديال واحد لا فونكسيون هي أننا نحسبو الدالة الأصلية ديالها أولا الأصل ديالها من جات. لحد الآن نقدروا نطرحوا على راسنا بعض الأسئلة: كيفاش حسبنا بأن الأصلية ديال الدالة 2x كاري ديال x هي 2 تير x على بيسونس 3؟ هذا هو السؤال الأول نقدروا نطرحوا على راسنا، كيفاش حسبنا. السؤال الثاني نقدروا نطرحوه: علاش كنقولوا بأن لا فونكسيون 2 تير x على بيسونس 3 est une primitive de la fonction 2x كاري؟ هذا السؤال مهم وغنرجعوا له. السؤال الثالث اللي نقدروا نطرحوا على راسنا: شنو هو الفرق ما بين بريميتيف وانتيغرال؟ كما كنعرفوا باش كنحسبوا اون ديريفي ديال واحد لا فونكسيون اف كنعتمدوا على طابلو دي ديريفي اولا جدول المشتقات. كمثال الا بغيت مثلا نحسب المشتقه ديال داله واحد على اكس، فعلى حساب الجدول غادي نلقى بان المشتقه ديالها هي ناقص واحد على اكس على اكس كاري. اولا مثلا المشتقه ديال الداله ln دو اكس هي 1 sur x، المشتقه ديال اكسبونسيال دو اكس هي اكسبونسيال دو اكس. باش نحسب المشتقة خاصني نكون عارف مزيان جدول المشتقات. فنفس الشيء بالنسبة لي فونكسيون بريميتيف، باش نحسب الدالة الأصلية خاصني نكون عارف الجدول ديال الدالة الأصلية. كاين واحد الجدول اللي خاصني نعرفو مزيان، هاد الطابلو دي بريميتيف فيه كل فونكسيون و لا بريميتيف ديالها، يعني اللي من بعد الاشتقاق غتعطينا لا فونكسيون ديالنا. كمثال الا خدينا لا فونكسيون x على بيسونس n، هنا كنلاحظوا فأن في الجدول لا بريميتيف ديالها هي x على بيسونس n بلس 1 على n بلس 1. يعني إلا شدينا هاد x على بيسونس n بلس 1 على n بلس 1 واشتقيناها درنا اون ديريفاسيون غادي نحصلو على x على بيسونس n. ناخدو كمثال كيفاش نخدمو هاد الطابلو باش نحسبو لي بريميتيف. نرجعو للمثال ديالنا اللي كنا تسألنا كيفاش حسبناه، اللي هو لا بريميتيف ديال 2x كاري. كيفاش حسبناها؟ أول حاجة لانتيغرال ديال 2x كاري نقدروا نكتبوا على شكل 2 فوا لانتيغرال ديال x كاري. باش نحسبوا لانتيغرال ديال x كاري او لا بريميتيف ديال x كاري، لحد الان مازال ما شفناش الفرق ما بين بريميتيف وانتيغرال. باش نحسبوا دابا لا بريميتيف ديال x كاري كنرجعوا للجدول وكنشوفوا x كاري شمن شكل عندها. x كاري عندها الشكل ديال x على بيسونس n، x على بيسونس n لا بريميتيف ديالها هي x على بيسونس n بلس 1 على n بلس 1. يعني الا كانت عندي x كاري
فلا بريميتيف ديالها غتكون هي x على بيسونس 2 بلس 1 على 2 بلس 1، يعني x على بيسونس 3 على 3. يعني كنحصل بهاد الطريقه باش حصلنا بان لا بريميتيف ديال 2 x كاري هي 2 فوا x على بيسونس 3 sur 3. بهذا الشيء كنكونوا جاوبنا على السؤال الاول. دابا واحد الملاحظه مهمه، الا خدينا الداله 2x على بيسونس 3 على 3 لا sur 3 واش تقيناها، غادي نحصلوا على 2x كاري. علاش؟ لحقاش لا فونكسيون 2x à la puissance 3 2 fois x à la puissance 3 sur 3 est une primitive ديال 2x carré. مزيان. وإلا خدينا حتى الدالة 2 fois x à la puissance 3 sur 3 plus 5 واش تقيناها، فغادي نحصلوا على 2x carré. كنقولوا بأن الدالة 2x à la puissance 3 على 3 sur 3 plus 5 est une primitive de 2x carré. كذلك بالنسبة للدالة 2x على بيسونس 3 sur 3 موان 20، إلا اشتقينا غادي نحصلو على 2x كاري. وعاوتاني كنقولو بأن الدالة 2x على بيسونس 3 sur 3 موان 20 est une primitive ديال 2x كاري. غنركزو على est une primitive، وكنلاحظو بأن الفرق ما بين هاد لي بريميتيف هما هاد لي كونستونط هادو. مثلا في الأولى عندنا بلس 0، في الثانية عندنا بلس 5، في الثالثة عندنا موان 20. يعني نقدروا نلقاو دوطخ بريميتيف الا تبدلوا لي كونستون، يعني كاين ما لا نهايه من لي بريميتيف. ولكن في كل وحده كنا كنقولوا ايتون بريميتيف. واش ممكن نلقاو بريميتيف وحده ديال الداله 2x او كاري؟ باش نلقاو بريميتيف وحده ديال الداله 2x او كاري خاصنا نلقاو واحد الشكل اللي كيمثل لنا جميع لي بريميتيف الممكنين. هذا الشكل هذا هو 2x à la puissance 3 sur 3 plus c. كما قلنا بما ان الفرق ما بين لي بريميتيف اللي كاينين هما ديك لا كونستونط اللي كاينه، فهاد بلس سي كيمثل لنا جميع لي كونستونط. يعني هذا هو الشكل العام ديال اون بريميتيف، ديال الشكل العام ديال لي بريميتيف ممكنين ديال 2x كاري. وبهذا نقدروا نقولوا بان الداله 2 fois x à la puissance 3 sur 3 plus c est la primitive ديال 2x كاري. عليها مهم بزاف فاش نحسبوا لا بريميتيف كنزيدوا داك زائد سي مور الحساب، حيت هذاك السي كيمثل لنا جميع لي بريميتيف الاخرين الممكنين. الا ما درناش داك السي فكنكونوا كنهضروا على لا بريميتيف الاولى اللي كيكون فيها زائد صفر. وبهذا كنكونوا جاوبنا على السؤال الثاني. دابا شنو الفرق ما بين نحسبوا بريميتيف ونحسبوا انتيغرال؟ كما درنا في المثال اللي قبل فاش حسبنا لا بريميتيف ديال 2x كاري كنلاحظوا بان في الرمز ديال لانتيغرال في لا سامبول ديال لانتيغرال ما كانوش عندنا دي بورن، يعني لانتيغرال خاويه ما فيها حتى شي لعبه. هنايا كنعرفوا بان خاصنا نحسبوا بريميتيف، يعني خاصنا نحسبوا الداله اولا لا فونكسيون بريميتيف، وبالتالي كنلقاو بان من بعد الحساب كنلقاو داله اون فونكسيون. ناخذوا الاكزومبل ديال اون انتيغرال. انتيغرال فاش كيقول لنا كالكولي لانتيغرال كيكون عندنا في الرمز ديال لانتيغرال كيكون لنا دي بورن، يعني الحدود. هنايا الحساب كيختلف غير واحد شويه. كنحسبوا لا بريميتيف اللي هي الداله الاصليه، و كنعوضوا في هاد الداله الاصليه بلي بون اللي عندنا بهاد الطريقه. كنعوضوا بلا بون الاولى، مثلا في المثال ديالنا لا بون الاولى اللي هي 2 كنعوضوها في الداله الاصليه كتعطينا 2 في 8 على 3، وكنقصوا منها التعويض ديال لا بون الثانيه في الداله الاصليه اللي في الحاله ديالنا اللي هي ناقص 2 في 1 على 3، وكنلقاو بان لا فالور فينال هي 14 على 3. يعني الفرق ما بين بريميتيف وانتيغرال، في لا بريميتيف كنلقاو فونكسيون، وبالنسبه للانتيغرال كنلقاو اون فالور. هكا كنكونوا جاوبنا على السؤال 3. ولكن بلاتي الا كان عندي، الا لحد الان هادشي اللي شفنا كامل ساهل، الا كان عندي داكشي شويه معقد شنو غادي ندير؟ الا كان عندي مثلا نحسب لا بريميتيف ديال x على x كاري بلس 5، ولا لا بريميتيف ديال 3x فوا اكسبونونسيال x كاري مثلا، هادو دوال اللي خاصني نحسب لي بريميتيف ديالهم هما شويه معقدين، ماشي معقدين بزاف ولكن شويه. هنايا كاين واحد 3 طرق اللي غادي نشوفوا كل وحده فيهم في فيديو. كاينه الطريقه المباشره لا ميثود ديريكت اللي خاصنا نكتبوا الداله اللي بغينا نحسبوا لها انتيغرال، خاصنا نحاولوا نكتبوها على شكل مشتقه.
حيتاش الا كتبنا على شكل المشتقه غادي نقدروا نحيدوا داك الرمز ديال لانتيغرال وغادي نحصلوا على الداله الاصليه ديالنا. كاينه الطريقه الثانيه اللي هي لانتيغراسيون باغ بارتي اولا المكامله بالاجزاء اللي غادي نشوفوها في فيديو اخر. وكاينه الطريقه الثالثه اللي هي شونجمون دو فاريابل اولا تغيير المتغير اللي حتى هي غادي نشوفوها في فيديو اخر. شكرا لكم.